Welcome, welcome, come here. ابو مشعل. اهلين عمي نزار، شلونك؟ اهلا وسهلا. الله يحييك. شو شايفك هون؟ والله يا عمي نزار جيت انا ورفقاتي فعطلت السيارة معي، فراحوا هن تدريج على المزرعة وانا ما اعترفت، كل المزارع تشبه بعضها، ومعلومك بدل ما تصلحت السيارة انا مريض قلب وضغط وهيك، ونسيان الحبة بالبيت، قمت قعدت ارتاح هون شوي والله. سلامتك سلامتك يا ابو مشعل، امانه بعازة شيء؟ والله بعازة. انتوا وين رايحين؟ شو عم تساوي؟ مين هدول معك؟ هذا group سياحي جاي من اوروبا ابو مشعل. حلو، يعني اجانب. Hello، يا welcome يا welcome. إيه، شو عم تعملوا هون؟ والله اخذين هاي المزرعة، بتعرف هيك بدهم يرفهوا عن نفسهم شوي. حلو، كنت عم تورجيهم الخضار هون يعني؟ نعم. لك يا سيدي اذا شافوا خضار ولا ما شافوا حط بالخرج كله ماشي. الله عليك يا ابو مشعل. طيب انا كونه ما عم بعرف رفقاتي وين راحوا، في مجال فوت اقعد معكم؟ اذا ما بضايقكم، اذا ما فيها مضايقه. ها؟ ابو مشعل. ايه رح اخذ رايهم وبشوف. لازم لازم تاخذ رايهم، شنو هدول سياح. Okay okay, no problem. Okay okay، قالوا لك okay اخي. تفضلوا. يلا معناتها انا رح اجيب كم غلط من السيارة ولحقون. تفضل. يا welcome يا welcome يا welcome welcome يا welcome يا welcome. يلا رح اجيب رح اجيب ولحقون. روح روح. يا سلام عمي نزار، الا لهدول الاجانب اللي معك يجوا يحولوا على الفول، والله الفول طيب. ابو مشعل عم بيقولوا لك دايما عم ياكلوا كرواسون. هلا كرواسون دقيت معهم؟ تعال تعال لي هلمي، تعال. صحة صحة ابو مشعل. يا كان عندي يا صحة، كان عندي. يا بسم الله. تعال المغرب. الله يسلم يسلم ايديك ابو مشعل. دوق دوق. الكرواسون قال شو يا اخي؟ خايفين على صحتهم الشباب يعني؟ هن هيك متعودين عمي ابو مشعل. ها متعودين هون. عمي اذا خايفين يموتوا قول لهم ما حدا بيموت ناقص عمر، ما حدا بيعيش اكثر من عمره، وسيدي حط بالخرج كله ماشي. يا سلام يا سلام. لك هذا مو اكل، هذا ما بيعيد، قول لهم يجوا ياكلوا متبل. كول كول ابو مشعل، ان شاء الله صحة وهنا. هيك تصطف عمي. والله هدول الاجنباويات عمرهم شوي غريب، او مو شوي، كثير عمرهم غريب. ليش شلون معصمصين كلياتهم؟ بيحبوا الرياضة ابو مشعل. على الرياضة. استعدوا هلا متبل، تعال. يا خلاص ابو مشعل والله اكلت شاء الله. لا اله الا الله، لا خلينا نعصب نقول تعالوا. زيك زيك. Okay, no problem. زيك. I am sorry. خير ابو مشعل. شو هذا الاجنباوي قاعد عم يكروت شو بو؟ الاجنباوي عم بيقول انه انت معك ضغط، وهذا الاكل بزيد بالضغط وبزيد بالكوليسترول، وليك الشحوم ما شاء الله. لك يا سيدي اذا في شحوم ولا ما في حط بالخرج كله ماشي. بس هذا الاجنباوي اليوم بيني وبينك ما حبيته انا، يعني هو مفزلك اكثر واحد بيناتهم كلياتهم. استرنا ابو مشعل استرنا. ماشي تاكل فول؟ صحة وهنا. شبو شبو شبو، تعال عندي هلا، تعال عمي نزار، ما تطلع ما تطلع هذا الزلمة انا. ابو مشعل. ايه هو عم يقول انه بعد كل هذا الاكل كمان بدك تاكل بطيخ. ولك يا سيدي حط بالخرج، هي الطلعات ما بدها غير اكل البطيخ. تعال تعال مسيك زيك عمي مسيك، ضيف والله الاجانب اللي عندك ضيفهم، بطيخاتنا ما في اطيب منهم. ابو مشعل. ايه قال هي البطيخه كبيرة عليهم، حزز لهم اياها. حبيبي هات هلا هات سيك اخي، ها تعمل لهم وحده هيك، يا سلام والله ريحتها بتشهي هي. ها ها سيك اخي سيك، حززنا لهم اياها. تعال تعال هي من نفسي هي، كونهم ما بياكلوا كثير. شو بهون عم ينووا؟ شو بهون؟ شكرا، thank you thank you thank you ابو مشعل. هلا هيك هيك حدا بياكل بطيخه؟ حبيبي البطيخه هيك بتاكل ها؟ Oh my God. صحتين ابو مشعل. على قلبك على قلبك. هلا في فواكه جوا، قوم جيب له فواكه. No, no, no. No, thank you. سلم ايديك. شو بدك؟ يسلم ايديك ابو مشعل، بيقولوا لك هن شبعوا من الكرواسون. من الكرواسون شبعوا. حبيبي الله يرحم اجدادنا كانوا يقولوا الكرواسون ما بيقيت بالمعدة، بعدين رجع لهم اذا خايفين يسمنوا لا يخافوا، ما بيصير عليهم شيء، وحط بالخرز سيدي. يا سلام. بتعرف شو بدها هلا هي ابو عمي نزار؟ ابو مشعل. ايه. هن عم بيقولوا الارجيله انه هي مضرة بالصحة وبتأذي صدرك كمان. ولك يا سيدي اذت ولا ما اذت، حط بالخرج كله ماشي. وشو بدها هلا؟ هلا بدها سباحة، اكرك عجم السباحة هي. Swim. يا سلام. No, no, no. لك شو ما بلشوا ينوهوا هدول؟ ابو مشعل، عم بيقولوا هن انه انت بس ما بصير بعد الاكل هذا كلياته تسبح، بتخاف يوقف قلبك وتموت. لا حبيبي، ارجع قول لهم اياها للمرة المليون، ما حدا بيموت ناقص عمر. بعدين سيدي ان متنا وانعشنا، حط بالخرج كله ماشي. No no no، ما في احلى. يح يح يح. بس المي باردة، بس ظريفة ظريفة جدا. انزلوا خذوا لكم غطا. No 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 no، سبحان الله سبحان الله، no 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 no. مي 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 حلوة كثير. يا خذوا لكم خذوا لكم غطا، والله المي بعد اكل البطيخ والفول. ابو مشعل، ابو مشعل، ابو مشعل، ابو مشعل، ابو مشعل. هت بالخرج، هت بالهرج، هت بالهرج. عن جد سيدي، حط بالخرج، هي الكلمة الشهيرة يلي تركت أثر جواتنا، كانت للفنان الراحل حسن دكاك، يلي مستحيل ننساه وننسى هالكلمة. وين ما بنروح وين ما بنجي بنضلنا نقول سيدي حط بالخرج. وهي اللوحة حبينا نصورها بطابع كوميدي مع الأستاذ إياد حسن دكاك. عالروح أبو، والسلام.